Soyez les bienvenus chez Maths Facile. Aujourd'hui, avec la continuité des composés de deux fonctions. يعني غنشوفوا composé de deux fonctions ولما نشوفوا la continuité ديالهم. أولا غادي نشرح شنو هو le composé de deux fonctions. إلا عطيتك واحد la fonction par exemple عطيتك f de x est égal racine de x. وعطيتك واحد la fonction par exemple g de x qui est égal x carré plus x moins 3. كاينه واحد الحاجه اللي كتسمى f rond g ديال x اللي هي composé او la composé de deux fonctions. اش كتعني هاد الحليله هادي؟ ببساطه كتعني f ديال اش دو g دو x. اش كتعني هاد الحليله هادي؟ غتلاحظ واحد الحاجه مهمه انه هنا ما بقيناش كنكتبوا f دو x. ملي كنكتبوا f دو x اشنو كنقصدوا بها؟ كنا كنحسبوا ليماج دو x، كنا كنحسبوا صوره x بالداله f، كنا كنحسبوا ليماج دو x باغ لا فونكسيون f. هنا لا، ما بقيناش غنحسبوا ليماج دو x ولكن غنحسبوا ليماج ديال جي دي x كلها، بمعنى يقدر تعتبر هذا جي دي x كله ولا كيمثل x بالنسبه لهاد الداله f. وغادي نشرحوا وغتفهموا. فهذه شنو هي f؟ شكون هي جي دي اكس؟ جي دي اكس هي الحاله هذه اكس كاري بليس اكس موان 3. اذا ملي غادي نجي لهاد لا فونكسيون اف دابا قلنا بان هذا كله اش كيمثل؟ il représente quoi؟ il représente x. اذا غيتحط على بلاص دو اكس وغادي تولي لا فونكسيون est égal racine بلاص اكس غنكتب هذا كله اكس كاري بليس اكس موان 3. هذه هي دابا f rond g دو x. مزيان كنظن انكم فهمتوا. ندير العكس، نفترض انا عندي ماشي f rond g ولكن عندي g rond f. نفترض انا عندي g rond f، اجي نتفرج فيها g rond f دو x. اش كتعني هذه؟ كتعني g دو f دو x. يعني ديما كنحسبوا ليماج ديال هذه. اذا هذا f دو x هذا il représente quoi? Il représente x pour la fonction g. Ça veut dire j'aurai g. شكون هي f de x? f de x هي racine de x. إذا غادي نمشي لا فونكسيون g فين ما يبانلياش x غنعوضو je vais le remplacer, je vais le substituer par racine de x. إذا j'aurai racine de x à la puissance 2 je dirais à la place x c'est racine de x plus place x racine de x moins 3. إذا racine de x à la puissance 2 ما هي x plus racine de x moins 3. هيا دابا هذه هي g rond f de x. Je vais donner un autre exemple pour que tout le monde comprenne. باش كلشي يفهم. نفترض ان عندي واحد لا فونكسيون f de x اللي هي par exemple la valeur absolue de x moins 1. واحد لا فونكسيون g de x اللي هي par exemple x carré moins 1 على x plus 2. Très simple. Supposons un algébrique f rond g de x. f rond g de x ما هي إلا f de g de x. يعني je vais calculer l'image de g de x par f est égal f. شكون هي g de x؟ g de x هي الحالة كلها x carré moins 1 divisé par x plus 2. إذا دابا هذا كله اش كيمثل بالنسبة لا فونكسيون f؟ كيمثل x. إذا غادي نرجع لهنا دونك في بلاصة هاد x هذا غادي تكتب هاد الحليله كلها، غتكتب x كاري موان 1 على x بلس 2. إذا j'aurai la valeur absolue de x carré moins 1 divisé par x plus 2 à بعد موان بزاف. نفترض العكس،
نفترض انني ما عنديش اف غون جي ولكن عندي جي غون اف. نفترض ان عندي جي غون اف دو اكس. هاد جي غون اف دو اكس اشنا هي جي دو اف اكس. دونك هي جي سي كي اف اكس سي لا فالور ابسولي دو اكس موان زان. اذا انا عندي هذا دابا كله اش كيمت اكس. اذا على بلاص غنمشي لا فونكسيون جي فين ما يبان لي اكس je vais le remplacer par racine de x moins 1. Ou x là, il va être remplacé par racine de x moins 1. Donc je vais obtenir à la place de x racine de x moins 1 à la puissance 2. Je tiens, place x c'est là où كل شيء أسيتنا moins 1 على x toujours racine de x moins 1 plus quoi plus 2. On peut faire le calcul du dénominateur racine de x plus 1 h moins 1 plus 1. هنا كاين شويه د الخدمه. racine de x à la puissance 2 la valeur de x à la puissance 2 يعني x à la puissance 2 لحقاش هذا يولي بوزيتيف. هنا je vais obtenir moins 2 fois la valeur absolue de x. ما نقدرش نخرج هذا من la valeur absolue. انا je sais pas s'il est positif ou bien négatif. ماشي قضيه سي لي بوز دونك سي سا دونك غادي تبقى هكاك لان سي با فاش من الانترفال انا خدام بليس ان كار اللي غتعطيني ان ويبقى هنا موازن. اذا في الاخر حيت ما كيهمكمش نتوما الحساب ولكن كيهمكم تفهموا هذا الشيء. دونك غتبقى لنا اكس كاري موان دو لا فالور ابسولي دو اكس ديفيزي بار لا فالور ابسولي دو اكس بليس ان. كان انكم فهمتوا كيبقى لنا نعرفوا كيفاش كنعرفوا هاد لا فونكسيون هاد لا كومبوزي واش اللي كونتيني او بيان اللي ديسكونتيني. بسيط جدا. اجي نشرح لكم الطريقه. غنعطيكم الطريقه اللي غتقرا لكم في القسم ومن بعد غنشرح لكم ابسط طريقه في العالم. شوف اش غيخليك في القسم ملي غيعطيك اف غون جي ديال اكس وغيقول لك بغينا نعرفوا هاد لا كومبوزي واش كونتيني في واحد لانتيرفال. مثلا سيبوزو هاد اللي هو لانتيرفال ان بلس انفيني غيعطيك واحد لانتيرفال وغيقول لك واش هاد لا كومبوزي هادي واش اسكي لي كونتيني سيغ لانترفال. الشرط اللي خص يكون عندنا خص هادي تكون كونتيني في لانترفال هاد الشيء اللي كاين هنا وخص هادي تكونتيني في واحد لانترفال اللي هو نسميه جي. ياك هادشي اللي غيقري غيقول لك جي دوا تيتر كونتيني سير واحد لانترفال اللي هو داك اللي تعطى لك وغيقول لك اف خصها تكونتيني في واحد لانترفال جي. ملي غادي تعرف هادي فين كونتيني وهادي فين كونتيني غادي تمشي تحسب ليماج ديال هذا. غتحسب ليماج ديال هذا غتحسب الجي يعني غتحسب ليماج ديال هاد لانترفال هذا بلا فونكسيون جي. شفنا كيفاش كنحسبوا ليماج ديال واحد لانترفال. ملي غتلقى هاد الجي بي غتفيريفي واش انه كاين في الداخل ديال جي. غنعطيكم مثال باش تفهموا ونعاود بعدا من بعد نعطي مثال. لو ان عندك جي غون اف دو اكس وغيقول لك واش هاد لا فونكسيون واش هاد لا كومبوزيت دو فونكسيون اللي كونتيني في واحد لانترفال اش خص يكون عندك؟ خص هاد اف تكون كونتيني فيه والجي تكون كونتيني في واحد لانترفال اللي هو جي. من بعد اش غدير؟ غتحسب اف دو اي يعني الصوره ديال هذا المجال بهذه الداله اللي كاينه هنا في سميتو مفهوم. وهاد اف اللي غادي تلقاه خصك تشوف واش كاين اللي ان كلي دونجي واش اف اللي تان كلي دونجي. كنتمنى انه بسيط. الان غادي نعطيكم امثله. دونك سيبوزون انا عطيتك واحد لا فونكسيون اف اكس اللي هي مثلا لي راسين دو اكس واحد لا فونكسيون جي دو اكس باغ اكزومبل اكس كاري موان 1 وبغينا نعرفوا لا فونكسيون جي غون اف دو اكس اسكي لي كونتيني في واحد لانترفال اي. نختار لانترفال اي 0 بلس انفيني. اختاريت هذا لانترفال. اذا اش كنلاحظوا بان هذه اف
اللي هي هذه. اللي كونتيني في هذا الانترفال، اللي كونتيني في الانترفال 0 بلس انفيني. شفناها في لا كونتينيتي سي الانترفال وشفنا بان لا فونكسيون راسين دو اكس سيتي فونكسيون ابيكيال ايزيال. دونك شفنا بان اللي كونتيني في الانترفال 0 بلس انفيني ودونك ايفيدامون اللي كونتيني في الانترفال 0 بلس انفيني اوفير من هنا لانه هذا داخل هذا. مزيان. هذه دابا هاد الشيء متصل على واحد المجال، هذا سيستم بولينوم متصل على واحد الانترفال اللي هو ار. هاد ار هذه هي اللي غنسميها جي. الان اش خاصنا؟ حددنا هذه فين كونتيني وحددنا هذه فين كونتيني. خصني نحسب صورة هذا المجال. خصني نحسب اف لي. اف لي هي اف ديال 0 بلس انفيني. لاحظ بان هذا لا فونكسيون هذه اف الا درنا لها لا ديريفي اف بريم دي اكس غتعطيني ان سيغ دو راسين دو اكس ستريكتومون سوبيريور ا 0 في هذا الانترفال. إذا هاد لا فونكسيون هادي اللي ستريكتومون كرواسونت. إذا غندير هنا لا ليميت كونت إكس طون فيغ 0 بليس ديال إف إكس ولا جو فيغ لا ليميت كونت إكس طون فيغ بليس لانفيني ديال اش؟ ديال إف دو إكس. دونك لا ليميت voisinage de 0 c'est 0 إلا ليميت عند بليس انفيني ديال هادي سي بليس انفيني. إذا إف ديال هاد المجال هي نيت هذا. دونك هاد 0 بليس لانفيني كاينه في الداخل ديال هاد ار. بالتاكيد كيما غيكون غادي تكون في الداخل ديال ار. اذا اوتوماتيكمون بويس اف لي اللي تانكلي دون جي اذا نقدر نقول بان هذا الكومبوزي هذا جيرون اف راه غادي يكون كونتيني. جيرون اف الا بغيتو الحساب ديالها راه بسيطه جدا. جيرون اف الا بغيتو الحساب ديالها جي ديال اف دو اكس اذا غادي تكون الجذر ديال اكس بكل سي 2 موان 1 طيحنا في يميت. على اي حال فهمتوا لو تري. انا ان اوتر اكزومبل. سيبوزون حطيت اف دو اكس ايتيغال اكس بلس 1 يجي دو اكس ايتيغال باغ اكزومبل سينيس دو اكس. الوغ بغينا نعرفو حنا اف غون جي دو اكس اسكي دي كونتيني في واحد الانترفال اللي غنختار انا مثلا انترفال موان 1. دونك بالنسبه لهاد فونكسيون جي راه شفنا بان السينيس اللي كونتيني سير ار. اذا اوتوماتيكمون هادي غادي تكون كونتيني سير موان 1. علاش؟ لان هادي كاينه ضمن ار دو ميم ايطاج. مفهوم؟ و او ميم طون هاد اف هادي سي ان بولينوم. هذا دابا هو الانترفال كونتيني سير الانترفال هذا اللي هو وهادي كونتيني سير الانترفال سير ار. علاش؟ لانه سيتان هاد الشيء سيتان عفوا اف سيتان بولينوم دونك كونتيني سير ار. الوغ دابا اف دو اي كيما بغات تكون هاد اف دو اي بلا كاع ما نحسبها ضروري غادي تكون داخل ار. يعني غيتحقق لي ان اف دو اي اللي تانكلي دون جي باغ سويت هاد لا فونكسيون اف غون جي غادي تكون كونتيني. مزيان. الان شنو هي الطريقه اللي بغيت نشرح لكم؟ الا بغيتي اللي هي اكثر بساطه بلا ما دير كلشي هاد الريزلطات. شنو هما الريزلطات؟ اف غون جي ديال اكس. نعاودو خص هاد الجي تكون كونتيني في واحد الانترفال. خدمنا الجي بوحدها ياك. وهاد اف خصها تكون كونتيني في واحد الانترفال. جا المرحله الاولى تحدد كونتيني في. بالنسبه لهادي اللي هنا الثانيه هادي خصها تكون كونتيني في الجي. المرحله الثالثه تحسب هذا الجي ديال صوره هذا ياك. حسبتي الجي دي. المرحله الرابعه والاخيره تاكد هنا بان الجي دي كاينه انكلي في هذا الانترفال هذا الجي. هذه هي سميتو. ولكن اشنو هي لا ميثود البسيطه اللي غنقول لكم انا وعلى حسابي فقط انه الا كانت هذه متصله في اي الا كانت هذه كونتيني في اي خصها تكون كونتيني في الجي دي وغتكون هاد لا فونكسيون هذه غتكون توجور كونتيني. نعاود الا عندي جي اون اف دو اكس الا كانت هذه كونتيني في واحد الانترفال اي خصها تكون كونتيني في الانترفال اف دو اي. الا تحقق هذا الشيء راه كومبوزيت دو فونكسيون لي كونتيني وصلت واحد الفصيل تحييكم ونلتقي في الجزء القادم. السلام عليكم.